السلام عليكم البنات. كدايرين لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحة؟ كدايرين مع الوقت، مع الزمن؟ كدايرين مع الاخبار اللي كنسمعوا؟ والله حد باسها، والله يرضي عليكم، الله يسهل عليكم. لقاكم هاد الفيديو خاطر هانيه وصحه جيده. الله يرضي عليكم والله يسهل عليكم. كتسولوا عليا وما نقصرش من جهدكم، والله يرضي عليكم بنيتي. هاد السيمانه اللي غبطت عليكم فيها كنت عيانه شويه، والحمد لله رب العالمين. على كل حال اللي جات من عند ربي مرحبا بها. اليوم الزوينات جبت لكم واحد الوصفه زوينه جميله، تلق الكحه، تلق الرواح، زوينه بزاف. انا استعملتها الحمد لله وجاب ربي الشفاء عليها وبريت عليها، واليوم جبتها باش نشاركها معكم. الله يرضي عليكم والله يسهل عليكم، والله يعطيكم اللي كتمنوا في الخاطر ديالكم. نطلبوا الله تبارك وتعالى والله يحد الباس من هذا الشيء اللي كنسمعوا، الله يحد به الباس من هذا الشيء اللي كنسمعوا. يا ربي السلامه، حدوا حدكم يا ربي، تبقى بلادنا نقيه، ما بغينا نسمعوا فيها شي حاجه خايبه. اليوم الزوينات جبت لكم العسل الحر ديال الزعتر، وراه ما كاينش وقليل شويه. وجبت لكم لا الزعتر، وجبت لها كرويه البلديه، هي فيها جوج الماركات، هذه البلديه مزيانه. جبت لكم كبار والنافع. واليوم اش غنديروا لهاد الكبار؟ غادي تشدوه، تجيبيه لاله وتغسليه، تشري فيه رابعه، تغسليه شويه في الماء من الوسخ وتشريه في السطح حتى يكرم. ملي يكرم غتشدي القياس اللي بغيتي وتحمريه شويه، تحمريه شويه، تصهديه شويه في العافيه وتحيديه وتهرسيه وطحنيه. الكبار راه هو زوين للصدر، زوين لهذا الرابو هنا، لهذا الرابو كاع دوك الريوق وداك الشيء اللي كيكون لك هنا، كلشي كيجبدو كيلاحو، كلشي بالايد الله. ما تبداي تاكلي فيه كلشي هادشي كيتلاح، كلشي داك الشيء تاكليه وتحسي بداك الريوق دايز كلشي هادشي، هو كيجبد ينقي لك هنايا، كينقي لك هاد التنفس وهادشي هنايا كينقيه. وهذا الكرويه مزيانه، كتروي الفم، ومزيانه للصحه، مزيانه للذات، مزيانه لشحال من حاجه، مصراه مزيانه لكلشي، مزيانه ليه. هذا النافع حتى هو مزيان، يلق لكلشي، حتى هو عنده فيه هو الدواء ديالو. دابا كيقول لك ديري النافع مع اتاي وشربيه مزيان. قال لك هاد المرضى هادي اللي كيسمعوا اللي كيهضروا عليها، قال لك مزيان ليها النافع. المهم حنا جبنا النافع. الزعتر تا هو نقيه وصايبيه زوين، تا هو مزيان، تا هو هذاك الرواح، الكحه، كل شيء. الزعتر البلدي، الزعتر البلدي ديال حنا عندنا الزعترنا ديال شوسنا ديال هاد البلاد هادي حار شويه، والورقه ديالو رقيقه واني حاره مجهده زوينه، ماشي بحال ديال الغرب. ديال الغرب عنده الورقه غليظه شويه وحلو شويه، ماشي حار بحال هذا. حنا هذا وهذا الزرع، هذا الزعتر ديال سوس ديال هنا، ديال عندنا واحد هذا ديال عندنا واحد كلها. هو الزعتر جيد، هو الزعتر جيد، حار شويه، حار مجهد، كيقضي الغرض. هذاك ديال البلاد زوين وحلو، كيجي مع حليب ومع سميتو حلو زوين عزيز عليا، واخا هكاك هو زوين. وهذا الزعتر، هذا العسل ديال هذا ديال الزعتر ديال هو غالي شويه، والله ما لقيتو، نقلب عليه اليوم تشريتو وغالي وما كاينش. الزعتر الحر ديال الزعتر ديال العسل ديال الزعتر يكون زوين مزيان. ترى كاين حتى العسل ديال العشوب، كاين العسل ديال العشوب ماشي ديال الزعتر بالذات، ترى كاين ديال العشوب راه زوين. اليوم اش غادي ديري لهذا الشيء؟ انا راه شديتو، هو هذا الزعتر كاين هنا، كرويه كاينه هنا، الكبار كاين هنا، النافع كاين هنا، كلهم هادو شديتهم انا وطحنتهم وقديتهم وصيبتهم. وما هاد الايامات كنت مريضه بالكحه، والله العظيم الا استعملت غير هذا الخير هذا استعملت هذا اللي عنده الكحه ولا اللي عنده الرواح ولا اللي الصدر هنايا، هذا الدواء الله العظيم هو اللي الحمد لله رب العالمين.
فكري شويه وبخير الحمد لله. رانا كملتو عاود تاني وغتصايبو تاني سطو هذا جدو على حسابكم نتوما. اما الاخر اللي صايبت انا كملتو كليتو. وحتى هاد العشوب ديال البريق، هاد العشوب ديال البريق حطيت لكم ديك النهار فيديو عليهم، ما تنساوهمش البنات، راه ديال الوقيته ديالهم، راه ديال الوقيته ديالهم. هادو جيبوهم العشوب مخلطين ديال البريق، راه حطيتهم ديك النهاريات حطيتهم عشبه بعشبه، راهم جمعوهم بحادو وديروهم في البريق طبخوهم وشربوهم. والله العظيم الا طيبت فيهم بريق هاد السيمانه هادي ملي كنت مريضه بالكحه الا درت فيهم بريق شربت انا وولدي وبقاو فيه جوج كيسان، وجيت شريت ليه الحليب وكبيتو عليه وفيضتو معاه. والله العظيم هو باش تعشيت، والله العظيم الا صبحت بخير، الا صبحت بخير الحمد لله رب العالمين. فايتني الكحه فايتني كلشي الحمد لله رب العالمين. هادشي السخون راه مزيان، وهذا ديال الاتاي، هاد العشوب هادو ديال الاتاي فيهم داك مرد الدوش وفيهم فليو وفيهم الزعتر وفيهم الزعتره، هادو دايما، وحتى شويه الوزه في الليل، هاد شويه هكا دايما شويه هكا تلوحيه مع اتاي، شويه تلوحيه مع اتاي راه زين حسن لك من النعناع في هاد الوقت هادي، في هاد الوقت البرد وفي هاد الوقت الجو وفي هاد الوقت هاد المرض اللي كيقولوا الله يحفظ مع بالله والشرع حجروا شدوه. هو هذيك المصيبه ما كتبغيش حاجه سخونه، غير كتبغي ما كتبغيش السخونيه، هي الحاجه السخونه كتهرب منها، كتغير شي حاجه اللي في البرد ولا في شي حاجه كتورك عليه. ما الحمد لله الا كتاكلوا هذا الخير هذا، هاد العشوب كسخانين راه مزيانين، عطوها العسل عطوها هاد العشوب وطيبوا ماكله سخونه وماكله مزيانه، ماكله نقيه وما تخافوا حتى شي حاجه، والنظافه والنقاوه والحمد لله رب العالمين. وبعدو من الانسان الا كان كيكحل ولا الانسان كيعطس ولا كانت شي حاجه تسخر منه حتى دوز هاد الازمه هادي يسخن الحال. ما الحمد لله حنا المغرب عندنا راه سخون مشمش، ماشي بحال بلاداتهم هما عاونها بالثلج والبروده، فيما كانت شي حشره كتشد فيهم. حنا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. دابا غادي نشد هذا العسل الحر اللي قلت لكم هو هذا هاو، هذا العسل ديال هذا ديال الزعتر. والله العظيم اليوم اللي مشيت شفتو جبتو من السوق نقلب عليه ما لقيتو، لقيتو عند واحد السيد هاو. ندير ليه هكا بسم الله. انا داكشي كلشي داكاه هو هذا درتو هنايا. بسم الله. هذا هو الانسان واخا يكون عنده حتى السكر ياكلو، هذا واخا يكون عنده السكر مزيان ليه، عند ما فيه شي حاجه خايبه. العسل الحر وين مع العشب، مع العشب ديالو باش احنا راه جربناه ولقيناه زوين مزيان بزاف بزاف. هذا حتى اللي عنده السكر وقد عنده الكحه وعنده شي حاجه ياكلها، هذا راه مزيان الربو زوين. هانتي هكا اللي غادي ديري لي وتبقاي تاكليها مع الصباح ملي تفيقي من النعاس، وتقعدي نص ساعه بلا فطور، مزيان وغزال بزاف. ومولي تبغي تنعسي 3 مرات تاكليه، راه هو زين بزاف. هانتي هكا مزيان باش يكون قاصح بالعشوب مزيان.
باش العشوب يقرو، باش العشوب يقرو. قلت لك اللي عنده السكر ياكلو، انا عندي السكر وكان ناكلو بالعسل، وين العسل يكون حر، ما يكونش عسل مزور، يكون ديال الزعتر ولا يكون ديال الاعشاب. كاين العسل ديال الاعشاب. هنا يترقد ويبقى صافي. دابا فهمتوا البنيات اش قلت لكم؟ فهمتوا هاد العشوب اللي حطينا؟ فهمتي هاد العشوب؟ الزعتر، الكرويه، الكبار، النافع، العسل الحر، 5 د الحوايج هادو تجمعيهم وديرهم هكا وتبقاو تاكلوهم. الانسان اللي فيه الكحه راه مزيان ليه، والرواح وداكشي راه كيسخن مزيان للصحه. واخا يكون فيك السكر كوليه، حيت فيه الاعشاب كلهم مزيان للسكر. وكولوا تاني شويه داك حب الرشاد، ها هو ديروا تاني مع الحليب، ديروا مع الحريره، مزيان كيسخن الصحه. هذا حب الرشاد زوين، شروه نقي، ما فيه زبل، ما فيه حتى شي حاجه، هو نقي زوين، هو هذاك شاريان. حب الرشاد هذا ديك حبه البركه، قولها حبه البركه، يقول لها الشانوج. هاد الشانوج ديري شويه من الشانوج، شويه من النافع، وشويه من الشانوج يديروا في الخبز، وحبه الحلاوه ديرهم في العجينه، عجنيهم مع العجينه كيجيو زوينين. حركوا شويه الشعير، حركوا شويه الماكله ديال الدار، راه هي مزيانه. متبقاوش تاكلوا في الزناقي، راه المرض فيها الزنقه، راه ما فيهاش حاجه تحمر الوجه. واتاي يديروا لي الاعشاب، عطا الله الاعشاب زوينين، والعشوب البريق لا تنسوهم. والله يرضي عليكم، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم اللي كتمناو في الخاطر ديالكم. راه الا خاصكم شي حاجه وما لحقتوهاش باش تشروها، راه رسلوا لي، رسلها لكم، راه صيفطها لكم اليوم تلحقوا غدا، راه فين ما كنتو نصيفطها لكم. والناس اللي في الخارج، وما لحقوش باش يوصلوا ليا، راه غنتفق مع بنتي مباركه ونصيفط هاد الاعشاب كلهم تما على حسابكم نتوما، باش يخفف عليكم المصروف في الاتصالات. في كيصيفطوا لكم، كيصيفطوا غاليين بزاف، كاين الغلا بزاف. بنتي كاينه في بلجيكا، هادي حطوها في بالكم، كاينه بنتي في بلجيكا. الا بغيتوا الاعشاب وبغيتوا هادشي كلشي اللي عندي اللي كنبيع، راه الوصفات بومزوي، والعشوب الشعر، الكحل، العشوب الحمام، العشوب كل حاجه حاطه عندي كنبيعها. اللي بغيتوها وما لحقتوش عندي انا، كانت قريبه لكم بنتي من تما، ارسل لي انا من هنا عندها هي، ارسل من هنا انا لعندها هي توصل لكم الامانه ديالكم. ديروا الضمانت داكشي اللي بغيتو ليها هي، انا نرسلوا ليها هي تما، هي ترسلوا لكم. يا فهمتوني دابا شنو اللي قلت؟ فهموا؟ الله يرضي عليكم، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم اللي كتمناو في الخاطر ديالكم. الله يجعل ربي يخفف علينا هذا المرض، وحيد علينا هذا البلاء اللي كنسمعوا، وبعد علينا هذه المصيبه اللي كنسمعوا، يبعد علينا، تمشي بحالها مع بالله والشرع، تمشي بحالها علينا. الله يرضي عليكم، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم اللي كتمناو في الخاطر ديالكم. يا سيدي ربي تبارك وتعالى تحفظنا وتضمننا وتجيب لنا الرزق وتسهلنا ما صعاب، وتجيب لنا فيها الخير يا سيدي ربي تبارك وتعالى. يا رب لا تعذبنا لا في الدنيا في الاخره يا مولاي الكريم، يا رب لا تعذبنا لا في الدنيا في الاخره يا رب، يا رب تسهل علينا وتعاوننا يا سيدي ربي. يا رب اللي كيسوق الحديد يمشي بالسلامه ويجي بالسلامه، يا رب اللي كيمشي للبحر يمشي بالسلامه ويجي بالسلامه، يا رب اللي خدام شي على مال يمشي بالسلامه ويجي بالسلامه. يا رب تحفظنا من هاد المصايب ومن هاد المعارضات ومن هادشي اللي كنسمعو من هادشي الخايب، يا رب تحفظنا منه يا ربي. يا رب تسهل على الولاد وتسهل على البنات وتعطيهم اللي كيتمناو في الخاطر ديالهم. يا رب ترحم والديا ووالد والديا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، يا رب ترحمهم وتوسع عليهم وتخذلهم وتثبت عملهم.
يا ربي تلحقنا على المؤمنين، يا ربي تلحقنا على المؤمنين، يا ربي تسهل علينا وجبنا الفخير سيدي بدرك تعالى. والحمد لله رب العالمين كثيرا، والحمد لله رب العالمين كثيرا، الله أكبر كثيرا، والله أكبر ما لا حدود، الله أكبر.